بشار بن برد إمام الشعراء المولدين، هو من المخضرمين. إذ عاصر نهاية الدولة الأموية وبداية الدولة العباسية، ولد أعمى وكان من فحول الشعراء وسابقيهم المجودين. قال بشار بن برد على بحر الطويل: جفا وده فازور أو مل صاحبه، وأزرى به ألا يزال يعاتبه. خليلي لا تستنكرا لوعة الهوى، ولا سلوة المحزون شطت حبائبه. إذا كنت في كل الذنوب معاتبا صديقك، لم تلق الذي لا تعاتبه. فعش واحدا أو صل أخاك، فإنه مقارف ذنب مرة ومجانبه. إذا أنت لم تشرب مرارا على القدى ظمئت، وأي الناس تصفو مشاربه. يخاف المنايا إن ترحلت صاحبي، كأن المنايا في المقام تناسبه. فقلت له: إن العراق مقامه وخيم إذا هبت عليك جنائبه. إذا الملك الجبار صعر خده، مشينا إليه بالسيوف نعاتبه. وكنا إذا دب العدو لسخطنا، ورقبنا في ظاهر لا نراقبه. ركبنا له جهرا بكل مثقف، وأبيض تستسقي الدماء مضاربه. وجيش كجنح الليل يرجف بالحصى، وبالشول والخطي حمر ثعالبه. غدونا له والشمس في خدر أمها تطالعنا، والطل لم يجر ذائبه. كأن مثار النقع فوق رؤوسهم، وأسيافنا ليل تهاوى كواكبه. بعثنا لهم موت الفجاءة، إننا بنو الملك خفاق علينا سبائبه.